ازيكم يا بنات؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وبصحه وعافيه. جايه فيديو جديد، بس قبل ما ابدا الفيديو يا ريت لايك واشتراك في القناه عشان يوصلكم كل الفيديوهات الجديده اللي انا بنزلها. جايه النهارده علاج الكحه وعلاج وطرد البلغم وكمان علاج السعال. بجد تحفه جدا. المكون معانا اسمه اللبان مر او لبان الذكر اهوت. بيجي من عند العطار. تمام، دوت بيجي من عند العطار بأي مبلغ، يعني ممكن مثلا مبلغ هو جنيه، 200 جنيه مبلغ يا جماعة. بجنيه او ب2 جنيه عادي جدا. دول ب3 جنيه او ب2 جنيه، مش فاكرة بصراحة. بجد تحفة جدا. طريقة الاستعمال يا بنات: هتجيبي معلقة من ديت، معلقة صغيرة من اللبان، وبعدين هتحطيه في كوب مية بارد وهتسيبيه في اوضتك لمدة ليلة كاملة، وبعدين تاني يوم هتشربيه على الريق. بجد ليه فوائد عظيمة جدا. بيشيل الكحة وبيطرد البلغم وكمان بيعالج السعال. حلو قوي، جربوه هيجيب معاكم نتيجة. بس عايزاكم تمشي بالظبط على اللي انا قلتلك عليه. هتجيبي معلقة وهتحطيه في كوب من المية وهتسيبيها يوم كامل، وبعدين هتشربيه بجد على الريق. بجد تحفة جدا. وهنزل لكم فيديو تاني، يعني فيديو خالص تاني عن فوائده. بس ده فيديو النهاردة، مع السلامة.